أيتما سويتما السلام عليكم، نتمنى إن شاء الله رقاقك نوم مليح. دوموندي تايا سويتما الملاوي. شندي دك الملاوي عطاس دوموندي تيدخ فيسبوك، لاس مش سقانا ميساج بريفي يجب تسمع عاود ثنيتيد يوتيوب اقاش ندي دك سويتما الملاوي هوننت دغيان. يجن سيستم دغيان يهون دغيان زعما نتقنت في سوسنت هوننت وقتي حنتشا كي 400 غرام فارينة، كي 200 غرام السميد، غاري 600 غرام نوامن اما دي صمضن درم حسيت واشتوني دي سكير زعما دستانيت مي تخسنت دستانيت الزيت ني خاصني الزبده ني خاصك مي تخسن نشنا نهار نملاوي عادي سامبل صافي غتبقى مستهدف خدس 80 حتى تجمع 80 مره. هذيك خمسة سقانا مسبنات نورمال السفخ مرة يعني تجمعه ولا كتاني وتقخبو سوفوس تجمع خوها من بعد كخدي ماشينا اسكخ باش سقانا دروس نجد باش هو يتبدى حيت ما يميق المسبنات قصحنت من لقيت دي ماشينا قصنت ماشينا تبدا تخصا اسكخ باش سقانا صاني قيم خاني غساني غسامان تتفاسو 600 غرام نوامان إذا يشتيند أمان دي صمادن يا زي سنيس ودي باس ويث مخفارينا سميد جا فارينا تسس جا فارينا واسشا تفارينا يجي فارينا غيدا وقت تزيني دال تيب 45 سميد نزداد النقاعة ني أزداد يزنتك يدارني قغروم سميد عادي غزداد اشتي 600 غرام نوامان صافي تقيم خدات كتسمونه خدك خدي ماشي ناس فيت ما حيت زعما خدك كسوفوس اتجخ امين سناقسخ تقيم جمعيت روخا تكسخ عوض يا تكسخ زي ماشينا تسسخ الطبرة بلا دو طرافاي يتخدروش توها يتسمى تجمع شويه توها انا ميقواز كويس ماشينا جي غاس ماشينا كي غاس دروست يتقيم تسقوري تعرفي اذا تقوا كنت شويه سوفوس ما روغاش ماشينا كنت شويه سوفوس بلانت دي ميكا جي فنت دي ميكا كنت دايس النفس جنت ساعة 2 حتى شويه تخشنت حتى تحتاج انت باش سقان حتى توضر وقت ملي قرصنت نيخ سوج نطات مديتي تي وش نش اكثريه جات تقخت نطات مديت سوج خنتي دي فرين تقارص خنتها وش الناس روخا تتفوخ تكخدمي كاينه داس نت دوق مي خن نفس غير اخر صافي هذا سنتاكخ غاستي تعقف من بعد روخا شد 2 ساعات نزقامين تجيخ جينت عطحنت سينيت كي خليت زجت شمرات شنتقسخ غنتقسخ كيلو غنتقسخ 6 جبن سمنات حيت المسمنات مي تاع حنت كنت واحد السنت سونيش دقه خمره تورنت تسمى كنت خاصها كنتي واش نسرم سمنات كنت نطرح مديت كنت شويه عادي يجي فنت دي ميكان جي فنت دي سنت نفس هذا اخر حبست دي سنت نفس هذا اخر صافي تا كنت سنت خشن الطبره حتى تديك سنت قرصنت هوننت غيان كيخثنت هذيك الملاوي نهارا الملاوي رمسمنات ميتينات كومنت نقات تيقولارين سنتنين الملاوي مي كيف درمسمنات ولا تقسخ ستة كل حد من دي سنتي تجنت دي سنت مش سقان الخمارة وغروم مي نشوفو كيخت تعجب تاع المسمنات عادي عجبايك تعجبايك 5 بنات عادي خديت نروح مع غرومي مروها ميتكتا خطس المسمنات عادي غمان فارينة شويه السميد وصافي شات كوخنت شويه تجي خنت هذا طحنت تسنتي دهونن تسويت ما اقارس سنتي تزدي هون انا تبارطاجي خنت باش كستوها روخا عند هنا خص تمعرب باش وديت كنتقشو
هي تشتخيش تماسون تميكا خاص ندكخ باش شو ديك تيزانت زيد نعاود نتش هذا تحت جنت مش حماده تحت الساعه 2 3 عاود نتش هذا تحت جنت 2 ساعتين حيت غاري الشهر ناني تهكخ خاصني تعقب من بعد جيخ انت الخقعها شات نسمي نزدني سمي نزدني كيخ شيخت لا لوفير شيميك توارنت هنيك السفان قاتو كيخ السميد حاجه صغيره مودي تشتي شا كاميرا كيخ الشيخت تنيك السفانيك السميد صافي تقراص خنت تزجت سكوخ تزجت تسيجوخ مليح دغيا كونت كيس نتازي تجي في جد قحزه كونت واحد سنت حيت تحت حيت رمسمنا تفونتي تسبحانين مرز جيت نتا تحت فونتي رمسمنا تسبحانين خمي تحت روخا اسك فسيخ الزبده نس نتغيك ديال الوسط انت بالله خص الزبده السميد كيخدا يسات نيك السفان كاتو صافي اسك خميين اتغوليه كشوت السميد فوالا هونين تمين من احسن تفنت نتمره كنت كيلو 6 كنت سنتامين تقارس نطنط سوسنت ديه النانيطه تقارسنت النانيطه تغولين تامين صاصنت ديه النانيط 6 يزي سني قسنت سوزر تيماسام احسن طريقه تستهون مش تقراس نتامين تقخنتي حلو شي نشا زماره تقخنتي ديكواتا يمني تقصص خنت تم مزيانين تاسنتي تشنين تعجب الناس تحنجا ديك نديس نتنيتي لا نيخ كونفيتور نيخ صافي قا كيختي شتن كيختي النانيط امين غا قيبن تقنت ثالثه حتى تقنت 6 امني حسن زي الطريقه النانيط ولا كتيناش تستمر خصنين الطريقات صافي عاود قرصت النانيط سامح انت مراكي غاشتي الفيديو يمغا حيت خصي كنت تواري تعجبها هي كنت سبليكي قاع ماشي صغير توارا انت قاكير كيف قص شويه كاميرا باسكو سينو ديك فيديو معايا طاس كاس كيف دهن خت الزبده سويس خاص سميد لا لوفير شيميك صافي قاكير دي صابعه توارا انت ازدوزين دي صابعه داخل غابعه ثالثه حيت جي خطنا نانيط باش ندير الطريقه نانيط من احسن كنت 6 امينه مش سكي خمين ثالثه يتسنتي دهوننت وذاك كنت تازين تجي فنش نتعاد تشتي الزير علاش تخدمش انت قسخ ابغي قسنت نتا على حسب مش تاع زود تقنت ما تيم قرانين ما تيم مزيانين على حسب نشنت تيم مزيانين كيخنت مزيانين فوالا ثيني قيمنا مين بس قنت شاويتني قيمن تاع هذا ستيت سودا يامو بشوف السين تتوارد تكسمو اتي سودا خاص تعمذب توارد تكخ على حسب فوسينو على حسب يوزن انو ابعيد وزن تتفخ اناتينا مو دياس دي ابعيد وزن توارد يتقسسخ باش يدسنت كيف توارد توزنخ على حسب ابعيد وزن مش حاجه مش سيت غادي تشتي انفوس صافي غتقسخ توارنت من احسن طريقه هي ثقابانيت عشان تسمرخ الطريقه ناني التقديم تمشي ستكن مي ولا كتايني الطريقه هي احسن ما مش تفونت مسمنات كنت دليف خويا ويا مو مسمنات تفونتي دمر مسمنه نيشان روخا هذيك الطريقه تقديمت شو تنزجت نتسيجو عاود من ما السيجون نت احسن تزدادين احسن السيجون تزدادين مرات ورنت نتغروسانت سافو دير انت جي نتا تحت الطاس خصك انت تحت باش انت هذا السيجون السيجون تمسمنت على حساب تزدادين صافي اثينا سنتك خمو ولا كتيني ثينا تغولي خيخ في النص توانت تغولي خيخ في النص
تغلنت شويت وتزينت باش تيسي يزيان نقص جنت اخو شويه الزبده كفوسينو صافي غتسيجو خمينه تغلي خفوسينو صار خرجتني ودي استدار خصو ودي مو توانت طاف نص استدار خصو ودي ناني تغير وسط انا سينا قخنت شويه مقرانين مين لابيتو تفخنت قراص خنت مين تخنت ثالثه باش تقخيتي نانيت جات قصص خنت سوزر صافي وطازخ واش تجي فينو اي تاسنتي سبحانين حسن زيتين يتغولي خمين فوالا ديك خمين خفوس تغوليه فوالا صافي عقات روخا انت شخدع تحت خصك انت تحت سويت ما جنت تحت زين ساعات نخ 20 مينوت من ما تحت تيرين خاشن تفاصيليتين خاشن توارنت لي تاش هداف ميتي دغات شين تقارصن تفقع وحس تفيلمي خالص سميكا هادشي غادي ساعه غاز دعقب عاود غاري شان الشغله كمرخ حيت ما باقي دي كوزينات خدناين ثلاثه الحوايج لا مامطون حيت جيت خمسونه تكغار ومعاري القشوح شا تجي خنت نينتي تجي خنت حتى الاخر هاك شوت نزجت خبلا دو طرافاي باش يرسق توارت مشكينت سيدي دي سبحانين نتقارص خامين كي غنخدم حما غنخدم خصص نقصنت باش يحرقنت فوالا قارصنت دير وسط باش تغيميت كربوز دير وسط صافي القرص خطنانيت تقرص مرة تزدادين صافي نخدم حما حاجه تراجي خنخدم هذه حما صافي خنخدم حما كي خشوط نقيدين زجت تشمراتش ناخذ الزبده من تخسنت هذا تسعسخ توارنت مالوز ما تضام تسوفوس ضام سباتول خصهاش نتيري لا سباتول ضام تزايز يسنقص انت سيلو غاز باش تحرق قد صافيه عرينا نتكمرخ غتضعنخ فوالا تراجنت حتى شويه تسود حتى تفيخ في نسيت غضعنت فوالا اي فوالا توالت مشيت فونتيتي سبحانين مسمنات عادي صافي قمخ تحرش خصنت تمين تحرش خصنت ظهر خصنت اذا منت نذكر ثورات لما تقرصت ني تكخ مي ختين تننات نوني تقرصتيد توارنت قفاق تمسمنين هانت شنينت انا تظهرنخ حيت دغيانت نننت خصصو خص تبعيد نتشا شطاف نص ديجا خدت بلاطو طرافاي تقارص خضرنخ لا مامطو صافي قسنت غموانت عاقش تسويت ما صافي قموانت سندي تي سبحاني نطاس رمسمنات الا ثينات سدي تي قولارين وصافي مدورين باش نقطي مدورين تقاماني تني مقرانتي كيختني مقرانين من شات تبريفيري ختني قص خامني مزيان نحسن زيت مقرانت تمني ان شاء الله سويت ماذا شنت عجبنت تمني خديت جنت جامر عجبنت شنت بارطاجينت فيديو غوسات تيري فيا عافاك انت سويت ما
شنتيني خاطورات ناني ان شاء الله. وذيت التون تشعافه كنت جنتاي جمر عجباشنت وما واش نتعجب عاود كيف جنتاي قوش نتعجب. قيخت نتي جي قيخت السيمانين عذان شو حي نيا صغيري وتوارنت جا قيخ مسمنات ساسخ نتي دينا في كاخشا اش نتي تساسخ الملاوي لو خامي خافيتي ثقينت نتي قرد الملاوي قاش نتا سويت مال الملاوي كيغاش نتي سورينو افيك بليزير مرات ورنت راك نتعاود شن حاجه تاع زنت نتي تسمرخ نتي نشي كوزينه عجيبه هي بدا قيدا يسنني خي ثاوينو تك قوتي كنا بالدارخ غرو معاود تك كنا ما نغرو ما غير ما نبسمنا غير مرات ورنت غاش نتشح حاجه تاع زوج شتي تسمرخ شتي تسمرخ لو خلقي قاعد عرضني ان شاء الله مي غيخ معسلات النيت ورنت مش سقان الشباكيه هنا تاش نتي تساسخ اش تتساسخ كلشي ان شاء الله من غير هذه الشباكيه زي كلشي شنتيني خاطورات ناني ان شاء الله سويت ما سلامه.